سلام جماعة. اليوم مثل ما وعدتكم راح اسوي لكم صمون اللوز اللي حطيت لكم اياه قبل يومين على الستوري. راح تكون نفس مقادير صمون الترمس، بس الفرق انه راح نستخدم اللوز، وراح يكون فرق بس بحطته بالفرن، ما في فرق ثاني. فبكل بساطة نفس طريقة الترمس. عندنا هني نص كوب طحين لوز بدال نص كوب ترمس، راح استخدم نص كوب طحين لوز. والترمس كان مالح ما حطيت ملح، هذا لا مو مالح فراح احط نص ملعقة صغيرة ملح. العجينة هذه وايد ماسخة فتحتاج ملح. ونفس الطريقة ونفس الشيء هم نص ملعقة صغيرة بيكنج باودر، وملعقة صغيرة مو هرمية مليانة بس مو هرمية من السيليوم ماسك هذا. ونفس الشيء حتى بالنسبة للماي حق الترمس. احنا امس لما سوينا خبز اللوز حطينا 3/4 الكوب حق نص كوب اللوز. اليوم لا، ماي مغلي تغلونه عدل، نص كوب طحين، نص كوب ماي مغلي. وهم نسيت اقول لكم الفرن، اول شيء تفتحون الفرن على 250 من فوق لتحت عشان الفرن يظل حار. الحين هذه هي بكل بساطة المقادير ونضربهم مثل ما قلت لكم في البداية على أقل أبطأ سرعة على أساس ما يفور، وبعدين نعلي. الحين خلاص متأكدة إنه ما راح يفور وما طشر بأي مكان مثل ما تشوفون. الحين تعلونه. كفاية كذي المفروض، بس تشيك العجينة اوكي مخلوطة عدل كل شيء اوكي. الحين نستخدمها. هذه العجينة شفتوها ما اخذت وقت. الحلو فيها ان هذه ما تلصق، مو مثل الخبزة كانت عجينة دلوعة، هذه لا تتحمل. شوفوها هذه اي بس من هذه اي بس من خبزة امس. هذه راح تصير صمونة ان شاء الله. الحين تقسمونها مثل ما تبون. راح اسوي لها صمونتين عشان يصير فيها شوية حجم. بكل بساطة تحطونها. الحين وقت الترمس لما حطيناها، اذا شفتوا الفيديو حطيت العجينة مثل ما هي كذي، يعني القفشة حطيتها صبيت العجينة وخلاص. بس هذه لاحظتها لا، تحتاج ان انتوا تمدونها شوي، ولا من داخل تصير عجين ما تصير حلوة. فخل اوريكم، خل اشوف الشيء. خل اوريكم. الحين احنا حطيناها بس بكل بساطة مدوها علشان تتحمل. الترمس ما احتاجنا نسوي كذي، خلاص حطيتها مثل هذه وخلاص هي بروحها بعدين تمددت وصارت اوكي. لكن هذه لا، ما تتمدد مثل الترمس، فمن داخل ظلت عجين. اذا ما مددتوها شوي وسطحتوها شوي راح من داخل تصير مو حلوة. لكن بس مددوها، لا تخلونها خفيفة مثل ما شايفين سميكة، بس خل تتمدد. وما تحتاج ورق. انا بالنسبة لي ما احتاجت لا ورق بارشمنت ولا زيت ولا شيء. العجينة هذه ما تلصق، مو مثل هذيك. طبعا راح تتفخ وتكبر بس ما تتمدد وايد مثل الترمس. بس شوفوا سماكتهم، مبين عندكم السماكة كذي. بس الحين نحطه بالفرن مثل ما قلت لكم. سخنين الفرن عدل على 250. ضروري الفرن يكون حار عشان تتفخ لوخرها شوي عشان اخف يلصقون. تقدرون تسوونها اكثر من حبة، تسوون حبات صغيرة، بس انا ابي اكبر عشان يمكن اسوي لي فلافل يوم ثاني احشيها فلافل. هذه الحين بالفرن. هذا الصمون توني طلعته من الفرن، بس بخليه يبرد بعدين افتحه اوريكم اياه من داخل. اخذ مني بين 9 إلى 10 دقائق عشان يطبخ ويتحمر. هذه الصمونة بردت الحين دافية، فشلتها. شوفوا تقريبا ما لصقت، شوفوا تقريبا ما لصقت، مو دلوعة مثل الخبزة. الصمونة مو دلوعة مثل الخبزة. شوفوها هاي من ورا، هاي من قدام، شوفوها شلون لينة، شوفوها طرية حلوة هالصمونة وتنحشي.
ليش شوفوها سميكة، فتنحشي تمام. تحطون فيها اللي تبونه من بيض، من لحوم، أجبان، تسوون فلافل كيتو، حمص، روست بيف، برجرز، شو اللي تبونه تقدرون تسوون فيها. راح أوريكم إياها من داخل بعد شوي. شوفوها. الحين هذا الصمون خلينا نفتحه نشوفه. أول شي شوفوا شلون لين، شوفوها شحلاتها. الحين شوفوها شلون تنفتح، ما يبي لها حتى سكينة، لأن شفتوها انتفخت بالفرن فمفتوحة من النص. شوفوها كأنها صمون عادي. اوكي ما اقدر اقص عليكم ان طعمها واو، صمون عادي ما يفرق عن طعم الخبز لا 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 لا، لان بالاخير راح تكون لينه مو مثل الخبز العادي، لكن ألذ صمون كيتو جربته واقرب شيء حق الصمون والخبز بجد. ما قاعد اقص عليكم ولا ما كنت حطيت لكم الوصفه. وشوفوها، وترى مو لزجه من داخل، مو لزجه، ما فيها لزوجه تلفس السيليوم، ما فيها. اهي شوفوها، هذه صمونة الكيتو وفيجن.